أهلا وسهلا بالجميع. مسألة جديدة على ليت كود بعنوان Unique Morse Code Words. المسألة عم بتحكي لنا بتشرح لنا بالبداية عن شفرة مورس، طريقة التشفير. فعنا كل حرف يقابله string معين من النقاط والداشز. عاطينا الترميز لكل الأحرف ضمن هاي الأري رح نستخدمها بالحل تبعنا أكيد. فإذا كانت عنا مثلا كلمة كاب، هذا السترينج راح يكون الترميز تبعه باستخدام شفرة مورس، اللي هو اجتماع تشفير الأحرف say A and B. هذا السترينج بنسميه transformation. فالمطلوب مننا بالمسألة تبعيتنا إذا كانت عنا input array of strings على هذا الشكل، فلازم نحولها ل transformations باستخدام شفرة مورس. طبعا التحويل راح يعطينا في بعض الحالات strings متشابهة مثل ما عم نشوف هون. هدول الكلمتين الترميز تبعهم متساوي، وهدول الكلمتين كمان. فالفانكشن تبعيتنا راح ترجع لنا عدد اليونيك ترانسفورميشن موجودين عنا، اللي هو count للأري اللي راح نعمل له ترانسفورميشن. طريقة الحل اللي نعمله إنه نحنا راح ناخد أكيد هاي الأري. راح نعمل فور لوب على الأري تبعيتنا words الانبوت. وعلى كل كلمة بدنا نحدد نعطي الترانسفورميشن تبعه، وبعدين نقارن إذا كانت القيمة عنا موجودة already بالأري الأري المخرج راح نسميها transformation. فما راح نضيفها على الأري والعكس بالعكس. فخلينا نبلش. خليني أسمي الأري تبعتنا مورس كود تساوي. من بعدها نحن بيلزمنا ال transformation array بهذا الشكل. بعدين نعمل for each مشان نعمل لوب على الوردز تبعتنا words as word. هلا باعتبار صار عنا كل الكلمات، فبدنا نحن التشفير تبع كل كلمة راح نسميه مورس. راح يكون مبدئيا empty string. بعدين لازم نعمل for loop حتى ناخد كل حرف من كل كلمة ونحوله بناء على الأري اللي عنا مورس كود ل transformation. for i يساوي صفر. اللوب تبعنا راح يكون بطول الكلمة، فراح نستعمل هون i أصغر من string الوورد تبعيتنا i بلس بلس. طيب من بعدها راح نضيف ترميز كل حرف على المورس string تبعنا. مورس كان connotation نقطة يساوي. هلا حتى نشوف الترميز تبعنا راح اكتب الطريقة بعدين نشرحها. والطريقة هي انه نحن عنا مورس كود راح ناخد من الاري مورس كود. راح ناخد عنا function اسمه old ملبوط i ناقص 97. فهون نحن عم ناخد الحرف من الكلمة
عن طريق هاي الفانكشن بنحوله ل رقم. هي فانكشن جاهزة بال PHP. عندنا حرف ال A هو 97. راح تكون إذا بنعمل نوت A، النتيجة تبعتنا راح تطلع 97. فلذلك نحن عم نعمل ناقص 97 حتى نجيب الحرف من الأري هون. طيب، من بعدها نحن بدنا نشوف، بدنا نضيف المورس تبعنا على الترانسفورميشن. بس لازم نشوف إذا كان هذا المورس موجود أو لأ بالأري تبعتنا. فينا نعمل for loop، أو فينا نستخدم function جاهزة بال PHP اسمها in array. in array راح تاخد السترينج تبعنا ماوس، والarray تبعتنا اسمها transformation. طيب هذا الشي عطانا true، فنحن لازم نضيفه على الarray. راح نستخدم array push. اسم الarray تبعتنا transformation، وبعدها السترينج تبعنا اللي هو مورس. طيب هلا شكلنا الاري نحن. راح نرجع الكاونت تبع الاري transformation، ان شاء الله ما يكون اخطأنا بالسبيلنج هون او هنيك. نعمل run. صحيح، نتأكد على كل التست كيسز. جواب صحيح، نعمل submit. تمام، هذا كان حل اليوم، مسألة بسيطة نسبيا. نشوفكم مساء تاني، وشكرا على المتابعة.